Madame s'il vous plaît، معليش دقيقة تعيشي. حصلت لي ماما في طونوبيل، خليت تليفوني عندها في la voiture وما كاش flexi. انا عندك les unités نعيط. Mademoiselle s'il vous plaît، معليش دقيقة تعيشي، c'est urgent. سمحي لي قاطعتك. تعيشي عندك les unités؟ عباكي حطتني ماما في تليفوني في la voiture وخفت تكون بعدت وقعدت هنا parce que حطتني هنا، الشميسه صرعتني، ما نقدرش. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. عيطتي عيطتي في التليفون. Quel téléphone؟ Pardon؟ Pardon؟ عطيت لك تعيطي بالتليفون تاعي. انت عطيتيني نعيط؟ Non non، عطيني التليفون، عطيني التليفون. Madame، madame. سمحي لي اختي، عطيني التليفون. هاكي يعطيك تقلبي. لا لا، عطيني التليفون اختي. عطيت لك ايفون هضرتي به. Pardon؟ Quel portable؟ S'il vous plaît، عايشك هاي لك ما s'il vous plaît. شكون؟ عطيتك portable. عطيتيني portable. S'il vous plaît اختي. Madame. S'il vous plaît اختي، مش عايشك اختي. Non mais ça va pas. بيك مدام. الله يهديك، عطيني التليفون، خافي ربي. الله الله. عطيت لك التليفون هضرتي به، mais ça va pas. صح تلقيني. ما نطلقكش، ما نطلقكش. وقع البوليسي. عيطي له يجي. S'il vous plaît، s'il vous plaît، عطيتي لها هذيك اللي راحت. ربي يشوفني اختي، عايشك. Bien sûr. واش كاين مدام؟ كاش ما صرالك؟ C'est pas possible، اسمح لي. Madame، madame. S'il vous plaît، اسمعي، عيط البوليس s'il vous plaît. اختي s'il vous plaît، شوفي يعني اذا عطيت لك ال portable appelez، يعيشك اختي. مدام. عطيني التليفون تاعي. Ça va pas madame. عطيني التليفون تاعي، دوك عطيت لك هضرتي به. كيفاش انا عندي تليفوني؟ عطيني mon téléphone. Mais ça va pas madame، s'il vous اسمح لي خويا. Plaît madame، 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 هي هي. لا ما كلاش السمير ديالك هذا غير. S'il vous plaît، عيطي لي البوليسي، عيطي لي البوليسي. Madame mais ça يعيشك، شوفي ما كان والو بيناتنا، برك قولي برك يعيشك. Mais ça va pas madame، حبستك ديت لك تليفونك. عايشك، دوك اختي عطيت لك التليفون تاعي باش تعيط. انا عطيتك، انت عطيتيني تليفون، علاش عطيتيني تليفون؟ عطيت لك تعيطي لماما قلتي لي. Mais ça va pas madame، نعيط لماما؟ نعرفك انا، تعرفيني. هذيك صافي عطيتيها لي. وراهي هذه اللي جات ما ديتلكش تليفون، باش نرجع لك هاي. عطيتهولك دوكا جوز واحد عطيتيه له، يعيشك اختي، انا درت فيك confiance. عطيتي لي تليفون. عطيتك تليفون باش تعيطي دوكا، يعيشك. دورتي عليا كاع الناس. شوفي انا نقرا هنا غير c'est pas la peine. اختي خويا، هي نقول لك هي s'il vous plaît خويا، عيط للبوليسي. على ما تعيطلوش، على ما تعيطلوش، عطيني التليفون تعيشي. Mais ça va pas madame، وش بيك؟ عطيني التليفون، عطيني mon téléphone. روحي madame، madame، نحي يدك تعيشي، خلاص والله غير sérieux، c'est bon بزاف، نحي يدك مدام. ما ديريليش كارنافال، عطيني التليفون. ندير لك كارنافال؟ ندير لك دايرة كارنافال روحك. عطيني التليفون تاعي باش ما نطلقكش. شوفي اختي، كاين ربي راهو كيشوفنا ياك، انا ما نعيط ما والو، فهمتي؟ عندك ضميرك ياك؟ Bien. عندك ضميرك. Bien sûr. ياك كيما انت كيما انا ياك. Oui. ياك تقدر تصرالك انت un jour حاجة plus grave que هذه، parce que شوفي ربي راهو كيشوفنا، كاين ربي سبحانه ويشوف. سبحانه، oui madame. يعيشك يعيشك. Mais ça va. ماني ماشي تاع تبهديل انايا. كنت شوفي هنايا كان ثاني ماشي تاع بالك، خلعتني على بالك. مدام مهبوله. عطيني. مهبوله انت، مريضه. لا لا، حاشا. لا انا Avant que je m'énerve، avant que je m'énerve. مدام نحيدك. ما نحيش. واش راكي ديري؟ ما نحيش. واش ندير لك؟ Tu peux pas savoir. تضربيني؟ Tu peux، ما نضربكش، non ما نضربكش. مدام نحيدك، madame s'il vous plaît، s'il vous plaît، خلاص madame s'il عطيني vous mon téléphone. Madame s'il vous plaît، خلاص برك هاي. عطيني mon téléphone. قلت لك انت موالفه بالسمير، انا ماشي. لا لا لا، انا ماشي مولفه بالسرقة. انت مولفه بالسرقه، انا ما نتسرقش. موالفه بالسرقة، انا حطيت السراقه. انا عندي حطيت السراقه. السراقين ب les costumes. انا ماشي لابسه. كي لابسه à fleurs و je sais pas. ايه. السراق ماشي لازم يكون متبتق، على بالك. مدام ما عطيتيني والو، كيفاش تقعدي شاد لي يدي؟ Madame s'il vous plaît، خلاص مدام، ايا c'est bon، c'est bon، خلاص. ما نتلقاكش. Mais non madame، madame s'il vous plaît، s'il vous plaît. الا une fois تنرفا، je vais aller très loin avec vous، والله العظيم. اللي عندك ديريها ديريها. اللي عندي نديرها نديرها، دوك تشوفي. اللي عندك ديريها ديريها، تقدري ديريها ديريها، ديري واش تحب. حسبي الله ونعم الوكيل. شوفي كاين ربي من فوق، ربي يحسب على كل شيء. هذه حاجة صغيرة تليفون، دوكا تليفون ما يديروا والو ياك. Justement انا حندير لك تليفون كي تشوفي فيا حطاتي وحده تروح تليفون. هم اللي كانوا des hommes اللي هنا يشوفوا، نروح نسقسيوهم. عيطي له خويا تعيش، تلقي لي بركي ديما ما نتحرك. نتلقش. شوف يعني مقادراتك madame parce que كي كبيرة et tout راني مقادراتك. Ah bon؟ اه c'est bon، راني مقادراتك. لي تليفون خبيتيه ومن بعد خبيتو هاكي خلفيني وخبيتك تليفونك، ça va pas؟ واش دير تليفونك؟ شوفي انا ما جيتش من الدوار. الله madame s'il vous plaît، s'il vous plaît، خلاص. هاي شوفي الناس قاعد يشوفوا فيك، شوفي شوفي قاعد يشوفوا فيك. شوفوا ما انت يشوفوا فيك. انت لا كي ديري السمير ما ديرتلكش تليفون، باينة بلي ماشي سراقه، انت اللي يقولوا عليك مهبوله. انا نقول عليها مهبوله. s'il vous plaît، خلاص والله غير sérieux، نحيتك، c'est bon نحيتك. ما نحيش ما نحيش. وجعتيني مدام وجعتيني. يا خلاص معليش، رخفي شوية يدك، رخفي شوية يدك. ما نخافش. وجعتيني. ما تروحيش منا، ما تروحيش منا، c'est mon téléphone ou vous. فهمتي؟ فهمتي العقلية؟ التليفون تاعي ولا انت؟ تديني معاك؟ اه نديك معايا، ما تديني نديكش معاك. نديك هنا. يا انا شكون راح؟ انا قصارين تدقيني. قصارين، انا قصارين. سيدة قدر. انا قصارين يجي قانون. وراه عيطي له، هاو البوليسي عيطي له، دوك انا نعيط له. روحي عيطي له. تجي معايا عنده. نجي معاك. اي عنده. انا هنا قاعدة لك. حطي وحده تعسني، حطي وحده تعسني. وحده تعسك، انت ما تعسيش. علاش ما نتعس؟ الخاين ما يتعسش. خويا تقول لي ديتي لي تليفون. شفت والو. تقول لي ديتي لي تليفون، انا سراقه. عطيتي لها تليفون؟ كان كي نعيط ماما يشوف. والو والله سامحيني. هيا يلا. يا مدام بزاف. حيدك تلقيني دورتي عليا كاع الزين. عليك ماشي غير. ارواحي دورتي عليا كاع الزين. عطيني mon téléphone. زعما كي شدتني وكلتي عليا ربي انا ما نحبش نعيط. شوفي شحال كاينه من وحده، هاي وحده وهاي وحده، اثنين اثنين، وهاي وحده اخرى. Mais vraiment, enfin.